هذا عمي رشيد الاخوان كيخاف من القطوط. لا. شاف، ما نقولهاش، ما نقولهاش. من ديك السخط. من السخط. ايوا صافي. عرف قلنا السبب علاش كتخاف من ديك ميا. شوية انا نقول لك السبب. انا كنت باقي صغير، كنا جالسين في واحد mini garçonnière، عملت واحد الطويجه تما كيطيب. كنا شاربين. لا، أوه. صاحبي هبطنا للمدينة الصحه. انا بقيت جالس مع واحد الطويقه سيتو فيها الشباك. قلت انا نشوف انا ديك الطاجين واش طاب. حين مشيت نشوف الطاجين كجبر غير الطاجين بوحدو كيغلي، ما بقى في وسطو والو. ديك بنت الحرام شافتني وهربت. حنا بغيت مشيت خصها من ديك السرجان، انا نقصت شبرتها من الزنك. سي عبد الحرام خواتلي كان جيت في قاع البيت، جيت ناعس هكذا، نفخت عليا، قلت لها كاراتي اجي اجي، هي النقص ديالها وجهي، هبطت الوجه ديالي كامل. جا صاحبي ما عرفش شنو كيشوف الوجه ديالي بالدم، رفدني هبطني انسان يضربني 31 ابره عملوا لي بطني. الله، بسبب قطة 31. بسبب ماشي يا صاحبي، دابا قلنا الناس ما يبقاوش يجبدوها لي. خوتي الله يرحمكم الوالدين، ما تبقاوش تجبدوا القطوط، ما تبقاوش. ما تبقاوش تجبدوا ديك السخط. ملي تلاقاوه ما تجبدولوش، ما تقولولوش القطوط. ما تقولش السخط.